السلام عليكم. غنشوفو هاد l'appartement هادي فيها 64 mètres carrés، بقاو فيها جوج ديال les appartements، premier، cinquième étage. l'immeuble هذا راه باقا فيه 90، 95، 107، 117 و 104 ب la cour. الصالون هو هذا، صالون كبير، ممكن نديرو هنا salle à manger ولا séjour. ال chambre الاولى هي هادي. Cuisine كبيرة bien équipée، بلاصة الثلاجة، كاين الصالون هنا، salle de bain ديال les invités، وهنا suite parentale. Appartement فيها deux chambres، salon، cuisine، في موقع زوين، من احسن المناطق في عين السبع، بلاصة نقية، sécurisée. L'appartement مشى مزيان في الصباح، و les autres appartements عندهم الشمس الصباح وعشية، appartement الكبار. أرضية رخام خيال، العود la chêne، و finition de top، شي حاجة زوينة. اللي بغا les appartements يتصل بينا نوريوهم ليه. هادي ديال 64 راه بقاو فيها جوج ديال les appartements.